فراقك علة العلة، عقل بالراس ما خلى. يوم اللي سافرت والله كسر قلبي وصرت شاعر. لك لا لا لا، صراحة صوتك كثير حلو. أنا آسف بكيتك، أنا فكرت إنه ذكرتني بابني. الله يخلي لك إياه ويرده بالسلامة يا رب. الله يسلمك. مرحبا. هلا. على 16 زكاتك. يلا تكرم عيني. خير خالي؟ شو؟ بصراحة شبهتك لابني. توقعت مستشبه علي. مين؟ ابنك؟ ابني مسافر والله. الله يرده بالسلامة. لوين؟ على ألمانيا والله. اوه بعيد. اي والله. صار لك زمان مو شايفتيه يعني؟ يعني صار لي شي 7 سنين. عمر. اي والله. يلا الله يرده بخير وسلامة. الله يسلمك. مع تمام عم تشوفيه بنوم؟ لا والله على التليفون. ولا عم تسافري لعنده ولا عم يجي؟ يا ريت، بتعرف اوضاع البلد انت. اي والله معك حق. يلا الله يرده بخير وسلامة يا رب. امين يا رب. معناتها كيف عم تشوفوا بعض على التليفون؟ على التليفون. على التليفون. لهالدرجة بيشبهوا أنا يعني؟ كثير كثير بتشبهوا. الله يخلي لك إياه ويحميه. الله يحميك لأهلك يا رب. طيب خالي، بما إني بشبهه لابنك أنا حابب هيك أهديكي موال صغير. ليش لا؟ في مشكلة؟ لا لا. طيب. إيه أشوفك وين يا مهاجر، قل لي بأي بلد صاير، قل لي بأي بلد صاير، أشوفك وين يا مهاجر. فراقك مو سهل عندي ولا هي أزمة وتعدي، تعالوا طيب الخاطر أشوفك وين يا مهاجر. فراقك علة العلة، عقل بالراس ما خلى. فراقك علة العلة، عقل بالراس ما خلى. يوم اللي سافرت والله كسر قلبي وصرت شاعر، وانت بهذا مو شاعر، اشوفك وين يا مهاجر. لك لا لا لا، صراحة صوتك كثير حلو. أنا آسف بكيتك، أنا فكرت إنه حغني شيء هيك. كثير صوتك حلو. فرحك. كثير صوتك حلو، ذكرتني بابني. الله يخلي لك إياه ويرده بالسلامة يا رب. الله يسلمك، يحميك لأهلك. الله يديمك يا خالي. الأغنية حبيتيها؟ كثير حلوة. لو كل مرة على حظي تطلع معك. تكرم عينك. تذكرني بابنك. أنا مثل ابنك، ايمت ما بتحبي اتصلي وأنا بطلع بجيبك. إن شاء الله وأعز إن شاء الله. خلي لي إياكي. خالي نحن كل شيء صار مسجل ومصور، على امل بلكي ان شاء الله ابنك هيك يكون عم يتصفح وبيشوفنا. ان شاء الله يا رب. ففي مشكلة نعرض الشيء اللي صورناه؟ لا بالعكس. يخلي لي اياك. لي شرف. يخلي لي اياك. نورتي خالي. الله يسلمك. ومشوارك على حسابنا اليوم. الله يسلمك يا رب.